راه دابا الجهل ولا اختيار. اللي ما عارفش، حيت الحمد لله المعلومة ولات accessible لكل شيء. شكون automatiquement بغيتي تتعلم شي مهارة ولا شي حرفه ولا شي domaine ولا شي حاجه، نهار تقرر نهار غيبدا التعلم ديالك. اذا الجهل ولا اختيار بالنسبة لاي واحد. اذا هذه نصيحة بالنسبة ليا، دير l'auto-formation وحاول تعلم اي مهارة وشوف المهارة اللي فيها ال futur. ولا جيتي قلتي لي زيد لعندي هنا، زيد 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 زيد, زيد. شوف، الا مشيتي قلتي لي انت نصحني، غنصحك وغنقول لك دير ال marketing، دير التجاره، والرسول صلى الله عليه وسلم راه قالها قبل منك. اذا الجهل ولا اختيار. بالنسبة لي انا عندي علاقة ديما بالنقطة اللي مهمه، كنبنيو الاخرة ماشي للدنيا. انا كنحاول négocier مع اي واحد. مسيو اسماعيل، اسمح لي قاطعتك، فوقاش غادي نديرو promotion في les hautes؟ دابا انت ما كتشوفيناش بان كنصورو، دخلتي لنا les hautes دابا. وغير حيت بزاف ديال الناس تفاعلوا مع ديك الحملة اللي كنا دايرين ديال les hautes. انا لالا ها غنصدقوا هاد الناس هادو. ها حنا ها كنفهمش انايا، كنصورو اجي الحمله، ها لا حول ولا قوة الا بالله العلي العظيم. حنا نصدقوا هاد الناس هادو. يلا يلا promotion، زيد اخويا. كاين promotion د les hautes، promotion د les hautes، la haute ديال 2 المتر. خصني نسربي باش نكمل التصوير ديالي، ولكن ماشي خسارة في خوتنا وحبابنا التكنيسيانا وال clients. La société فخوا تكنولوجي دارت لكم واحد promotion اللي خطير جدا، بحكم ان شاء الله التفاعل ديالكم اللي درتو مع الحملة اللي عندها علاقة ب la motivation، اللي حاولنا نحركوا واحد ال secteur في المغرب كامل عنده علاقة ب les hautes والخدمة ديال l'aération، l'extraction بشكل automatiquement. الناس اغلبية كيقول لك لا ما كايناش الخدمه. لا كاينه اخويا الخدمه، راه بزاف ديال المطاعم والمشاوي والريستورات ما كيلقاوش ال technicien اللي قاد لهم les hautes ديالهم وكيقاد لهم l'extraction و l'airnef ديالهم. اذا la société باختصار فروا تكنولوجي دارت واحد promotion الثالث العام، عنده علاقة براس العام، ما عندوش علاقة بشي حاجة ولا كذا. احبائي اعزائي الحريفيه المهنيين، فيما كنتي في المغرب promotion ديالك غتشارك فيها حتى نتايا. كنتي في مدينة فاس غتجي تسلم promotion ديالك اللي هو خيالي بشكل automatiquement، بشكل اللي انا تلقائي كنحاول نعطيك la haute ديال متر ونص و la haute ديال 2 المتر. واش عارفين شحال هادي؟ شحال هادي؟ ها هي la haute راه كاينه في السوق، صافي. La haute 2 المتر، الثمن ديال هادي دايرة 4300 درهم. La société فروا تكنولوجي بمناسبة راس السنة حيدات 1000 درهم. شحال ولات؟ شحال ولات؟ 3300 la haute 2 المتر، هادي 3300 دايرة. La société فروا تكنولوجي عرفت شحال دارت لها؟ حيدات 1000 درهم، 2300. ولكني عندنا واحد الشرط، اما هو 24 ساعة، 5 اللي بقاو في stock، 5 د هادو 5 د هادو، باش نبداو العام ان شاء الله جديد. وما تقولوش ما كديروش ثمن مزيان، وما تقولوش بان ما كاينش الهمزة. هو سبقوها الناس اللي بغاو يقضيو الغرض، surtout الحرفيين المهنيين في المجال بغاو ينفيستيو، عندهم شي شوية د الفلوس يخبعوا مثلا واحد la haute ولا جوج ويقضيو معاه الغرض مع ال client. وبالنسبة لل client اللي عندهم مثلا الخدمة، مثلا عندهم شي بغاو يكبروا، كانت عندهم متر ونص بغاو يديروا 2 متر، هذه هي الوجيبة. 24 ساعة promotion، 24 ساعة، حيت vraiment 1000 درهم هوته الا كنتي واقف عليها، وفين ما كنتي في المغرب غتوصلك. غنديروا live حصري باش نعزلوا المتابعين اللي متبعينا في الصفحة ديالنا ان شاء الله، وغنطريطيو كما كتصيفطوا لنا النمرة التليفون، وكتصيفطوا لنا السمية والمدينة. غتبارطاجيو هاد la vidéo هذا وغتصيفطوا هاد les détails هادو، وغنعزلوا وغنديروا live حصري. اللي ربح معانا ولا اللي بغى ال promotion وطاح فيها وبغاها، غنحاولوا نبارطاجيو معاه كاع. ال détail ديال ال détail. اذا انا بالنسبة ليا كما كنتوش عزاز غنبارطاجيوش معكم هادشي كامل، و surtout التفاعل ديالكم مع الحمله، مع les snacks، les restaurants، المشاوي، كاع البلايص فين كيخدم l'aération، l'extraction، كاع les ventilations. Donc كنعطيو المعلومة علاش تختار Froid Technologie، حيت من هنا كتفرق المعلومة بالنسبة لاغلبيه الناس اللي كنتعاملوا معاهم. حنا هنا الفلوس راها نتيجة ماشي غايه. الا حليتي الباب ولا السرجم باش تشم الهواء غتسمع الاذان، وإلا حليتي السرجم باش تسمع الاذان غتشم الهواء. اذا الفلوس راها نتيجه. الا جيتي ولقيتي واحد ال service مزيان، واحد الخدمة مزيانه، واحد la qualité مزيانه. احنا لالا سالينا، صافي نرجع نصور ولا مازال كاين شي سؤال اخر مطروح ولا شي plan اخر تقوليه لي عاوتاني؟ كاين واحد السؤال كيطرحوا عليا بزاف ديال les techniciens وحتى les clients، عرفناش واش عنده شي حل ولا لا. شنو هو هذا السؤال هذا اللي كيطرحوا عليك هاد الناس هادو باش نعرفوا؟ واليوم ان شاء الله غنفرقع هاد الرمانه. عطيني يا لالا، الله يجعلك تقولي لي شي حاجة ما كايناش. اقسم بالله تنبارطاجي معاهم ال détail ديال ال détail من القلب. شرحي لي يا لالا شنو هما. انت اللي كتعكلي هنا في ال comptoir، انت اللي هنا كيجيوك les techniciens وكيجيوك les clients، كيجيوك الناس كيسولوك شنو هما الاسئله. عطيني دابا الله يخليك سؤال واحد نحاول نديطايي ونشرحه مزيان ونستافدوا منه كل شيء. كيما بغى يكون هذا السؤال ديطاييه لي، انا موجود. بالنسبة les caissons، هذا فين كيكون احسن position باش يتقبل القادوس؟ واش كتكون هنايا مثلا او لا هنا او لا هنايا من هنايا؟ هذا سؤال très important، مهم. اغلبية الناس كتلقاهم كيجي، كنتي حرفي ولا مهني اخويا في المجال، حيد هاد ال promotion سالينا. كنتي حرفي ولا مهني في المجال، كيما بغيتي تكون، كتجي وكتقب، كتقب هنا، كتقب هنا، كتقب هنا. لا خويا، لا الصديق، لا ال client. هي normalement اللي صانع هاد ال caisson هذا داير لك des normes باش انت تعرف كيفاش تحط القادوس ديالك وش من position ديرو، الا للضرورات القصوى. مثلا غنتعاملوا دابا حنا بحال واحد الاخوه. هذا caisson، ها هو، غنبدا لكم بالصغير وغنديطاي معكم الكبير. هذا caisson، la sortie ديالو هنايا، ها هو، هذه هي la sortie ديالو. تقدر ديرو هنا غيخدم، ديرو هنا غيخدم، ديرو هنا غيخدم، ولكن هنا وهنا وهنا عندك 50%، 50%، هنا عندي 90%. الا درتي هنا غتقول لي علاش؟ نقول لك اسيدي علاش. هاد البلاصة هادي اللي كيدي من تحل ال caisson بحال هكا وتلقى هاد الفجوه، هادي هي البلاصة اللي 100% خصك دير فيها، 90% خصك دير فيها هاد البلاصه، حيت هنا l'air اللي كيجي كيخرج واللي كيجي كيدخل. الا كنتي كدير l'extraction غيخدم ventilation اللي كيدي دغيا، ما كيوقعش الضغط على ال caisson. ملي كنهضروا على الضغط يعني ال caisson ما كيديرش الصداع. واش كتسمعني؟ ال caisson يعني ما كيديرش الصداع، ما كيديرش داك التزنزين. اغلبية ديال les caissons كيديروا التزنزين، سواء كانوا 7 7 ولا 9 9 ولا 10 10 ولا 12 12 ولا 15 15 ولا 18 18 ولا 22 وانت طالع ولا لائحة طويله. اغلبية كتلقى la position ديال la gaine ماشي في بلاصتها. كنمشيو حنا كنديرو ال diagnostic général اللي الناس بزاف صحاب المشاريع وال clients ما كيردولوش البال، mais الحمد لله بزاف د الناس ولاو كيردوا البال لل diagnostic. كان كيقول لك انا نجيب اخصائي في المجال اللي يقدر يديطاي معايا. ما يمكنش انا شاري واحد الموتور بمليون ونص ولا شاري واحد الموتور بواحد الثمن اللي هو غالي وغنجيب واحد اي واحد غادي يخدمه. اذا نفس العملية حنا هنا كما قلت لك تحل، هذه هي البلاصة اللي مزيانه قادوس هنا باش نحاول نشرح لكم ال détail ديال شنو الفرق ما بين هذا وما بين ال courroie والاخر. اذا هذا غديروه هنا غيليكيدي، كينقص الصداع، ما كيبقاش الصداع. وكتلقى من المسببات ديال الصداع هو ال position ديال القادوس ماشي في بلاصتو. نجي لك لهذا، انت نجي لك لهذا، هذا موتور ديال 10 10 بال courroie، حتى هو نفس العملية. مثلا الا بغيتي كيتليكيدا من هنا، كان عندك كنت ديروا l'extraction مثلا la hotte، ها هو دخل من هنا، ما غنديروش في هذه البلاصة حيت هنا عندي. زيد لهنا اخويا شرح لنا هادشي. هنا كاين عندنا ال courroie، شتيها؟ يعني هنا كاينه الغطايه، ما يمكنليش نركب القادوس هنا حيت نهار تقطع ال courroie ما نلقاش المشكل. اذا شنو كندير؟ كنجي كندير القادوس ديالي هنا، ها انت في هذه البلاصة، في هذه البلاصة. علاش؟ باش une fois غادي تدخل هنا غيخرج من لهيه، تدخل الهواء من هنا غيخرج من لهيه. صافي. الا دعات الضرورة مثلا، شحال الناس كيقول لك لا هذا راه جاني على الحيط، ولا ال technicien كيقول لك ما عنديش كيفاش ندير. اذا ديك الساعة في ديك الحالة كيمكن لك ديرو من الفوق ولا من الجنب، ولكن نعرف بان دير له les silentblocs ديالو، وغتحاول دير له مثلا les silentblocs على حسب الغطايات باش ما يديروش ديك ال bruit، حيت ملي كتبدل la position ديالو بحال هكا، ملي كتبدل الثقبه كتكون الثقبه هنا ولا الثقبه هنا ولا الثقبه الفوق، ما كتكونش في البلاصة، كتزاد la pression في ال caisson ولا كتنخفض. يعني الا كنتي مخدمو l'air neuf كيدخل، يعني كيتغونفلا داك الكادر، ولا كنتي مخدمو l'extraction كيمص داك ال cadre. Donc ملي كيمصو كيعطيك ال bruit، و surtout كتكون انت ما دايرلوش ال silentbloc ات في البيبان ديالو. Donc كنظن انا راه المعلومة بالنسبة لينا حنا ولا بالنسبة la société Froid Technologie ولات accessible، ما وليناش كنحتكروا المعلومة بحال شي ناس اللي كيقول لك لا الا وريتيه ال client غيبدا يفهم، الصنايعي غيبدا يفهم، حقا ما نوريهش باش ما يتعلمش. لا خويا، ما نديو معنا حتى حاجة. Partager la vidéo le maximum، انت حيت وصلتك المعلومة فابور، انت بارطاجيها باش تقدر تعمم الفائدة لواحد الناس اللي راهم ما فاهمينش هذا الشيء وباغيين يزاولوا هذا ال domaine هذا. Donc اثنان لا يتعلمان، المستحيي والمتكبر. اذا مات ابن ادم انقطع عمله الا من ثلاث: ولد صالح يدعو له، او صدقه جارية، او علم ينتفع به. هذا حسبو كما بغيتي، علم ولا صدقه جارية ولا اللي بغيتي. انا هنا غنحاول نديطاي معكم détail ديال هاد الموتور هذا اللي شنا 10 10 ديال un chevaux et demi. هنا عندي ديال 1.5 كيلو وات، هذا ديال 4 كيلو وات. اغلبية الناس كتلقاهم ولاد les techniciens كيشوفوا هذا الموتور هذا ما كيعرفش بالضبط شنو كيفاش غيقدر يتعامل معاه، كيفاش يقدر يتعامل معاه. هذا هضرنا معاه، غنحلو لكم باش نديطاي معاكم ال détail ديال ال détail، حيت يا غنعطيو يا ما غنعطيوش. ونهار بغينا والتزمنا مع الله سبحانه وتعالى ومع نفسنا ومع الوالدين صدقه جارية، هادشي ما بقيناش كنحتكروا المعلومة. هذا 18 18 4 كيلو وات. ملي كنهضر على 18 18 4 كيلو وات كنهضر على هذا اغلبية كيكون في les grandes surfaces، اغلبية كيكون في العلو في السطح، كيكون قادوس ديال 450 حتى ل 500 تيخدم له. La pression ديالو كما قلت لك 4 كيلو وات. هنا عندنا جوج courroie ات زومين هنايا، هذا جوج courroie ات، كاين ديال 3 وكاين ديال 1. الموتور ديالو كيخدم ها هو، ها ال schéma ديالو étoile triangle. الطريقة باش كيخدموا عندنا حنايا دابا كنخدموه ها هو طل هنا، كنخدموه triangle، كتبرونشي phase هنا phase هنا phase هنا. الا ديماريتي وتبدلاتك الدورة ماشي هي، كتولي تقلب هاد les phases، هذا كتردو هنا وهذا كتردو هنا. مثلا انت كتشوف الدورة ديالك مزيانه اللي هي بطريقة مزيانه كتكون كتخرج. يعني الدورة اللي كنهضروا عليها، هذا الا دار مثلا هكا، ها انت هذا مثلا الا دار هكا خصو يخرج لك الهواء، خصك توقف هنا ويخرج لك الهواء. ال position ديالو حتى هو ها هي، كل ما كان القادوس هنا في هذه البلاصه، قادوس 400 ولا 450 ولا 500، كل ما كان هنا كل ما مزيان. هذا هو l'avantage ديال هاد la position اللي انا حاولت ن partager معكم. وحاولت السيدة تقول لي بان الاغلبية ديال المشاكل والاغلبيه ديال les techniciens كيسولوا وكيقولوا فين brancher القادوس، واش في هاد ال position ولا في شي position اخرى، واش عادي؟ هو راه ماشي عادي. احسن بلاصة هي هادي، احسن بلاصة هي هادي. هذا عندنا حنا silence. علاش؟ حيت كيكون الموتور برا، الموتور كيكون خارج، وفي ال nettoyage كيمكن لك تروزي وتخدم ال nettoyage ديالك بالطريقة وب les produits اللي بغيتي. كاين واحد la flèche هنا اللي كتبين لك الدورة ديال الموتور. انت zoomer اخويا، هذا ها la flèche، هاد la flèche هذا، يعني هذا خصو يدور بهذه الطريقة لهنا باش يخرج. الا ما دارلكش انت في ال branchement، في ال branchement ديال الضو triphasé ما دارلكش لهاد la flèche هذا، قلب les phases اخويا حتى يدور لك البلاصة د la flèche، صافي. حيت كاين اللي كيخدموا بطريقه، شحال من حاله مشينا لقينا موتور محروق، الدورة ماشي هي هذيك. هو اصلا اللي حرايفي راه غير بالتكليمه كتبان وكيسمع كيفهم شنو كاين. اذا حنا حاولنا ن présenter لكم دابا caisson اللي هو هذا monophasé. هاد التوربينه هنايا، هنا فين خاصك ت brancher. هذه هي الحاجة المزيانه وال position المزيانه. هكا ديروا. حاولنا نشرحوا لكم ال monophasé اللي بثلاثة الفيتاسات، حاولنا نشرحوا لكم هذا اللي هو فيه كروه وحده والموتور ديالو ها هو لداخل، حيت ما غن brancher ش هنا. هنا كتكون عندي الغطايه بهاد الودينات هادي، اغلبية الحريفيه غادي يكونوا ها هما الودينات ها هما، ما يمكنش ي brancher هنا باش نهار طيح الكروه ولا يبغي يبدل الموتور ولا يدير شي plan يلقاها. اذا غيمشي من الجهة اللي ملهيه اللي هي هذه، هنا غي brancher ال moteur ديالو بهذه الطريقة وغيخرجوا يتكل على الله. هذا هو القلب ديالو من الداخل اللي كيطيح في موتور بحال هكا. هاد البلاصة فيها الموتور ها هي، اذا brancher هنا. اخوان اخواتي، كلشي غيموت، حتى واحد ما يخلد فيها. داكشي علاش عندك شي معلومة partager ها باش الناس اللي كت scroller وكتضيع الوقت في ال social media تضيعوا بالربح. والاغلبيه ديال les techniciens ولا الناس اللي باغيين الحرفيين ويزيدوا développer في ال domaine ديالهم يلقاو المعلومة صحيحه، صافي. donc بالنسبة لي انا ال message واضح. ها الحالة ديال هذا من الداخل، ها هو فيه الخيوط ثلاثة ديال les vitesses ديالو. هذا caisson، الفرق ما بين ال caisson، هضرنا على الفرق ما بين ال caisson moteur لداخل، وريهم موتور لداخل والموتور برا. ها هو الموتور برا. هذا شحال من واحد كيقول لك انا راه ما عمري ركبت بحال هذا. ها هو اخويا كتشوفوا، ها انت انا كندورو لك، ها انت حصريا من la société فخوا تكنولوجي. اللي كيحتكروا المعلومة كيسحبوا ما غيموتوش. حاجة وحده اللي دير ولا تقول الله يرحم الوالدين، حيت هادشي صدقه جارية. انت الا كنتي واقف على هذا الموتور ولا على هذا الماطر ولا تكثر منهم، راهم كاينين عند la société فخوا تكنولوجي، وماشي ضروري نبيعوا لك، نقدروا غير ننصحوك حتى لا خديتيهم. بحال هذا كاين اللي الموتور تا هو فيه الداخل، هذا فيه الموتور برا. اذا ما بقى لي غير نقول لكم message للحرفيين والمهنيين وال client. ال message ديالي انا clair et net، راه ما يمكنلكش ملي كتمشي عند طبيب عام، سمعتيني زيد لعندي. راه ما يمكن لك تحرق كرشك، نوض قدر الله كرشك تحرقك كتمشي عند ال pharmacien. راه ملي كتمشي عند ال pharmacien، ال pharmacien راه ما عندوش الحق وما عندوش الخبرة باش يعطيك الدواء علاش كتحرق كرشك. اذا الا كنت انت client كدير هذا الغلط هذا، يعني كتمشي عند طبيب عام ولا كتمشي مثلا عند ال pharmacien ملي كتحرق كرشك، راك كدير واحد الغلط اللي كيرجع على المشروع ديالك بالفشل. اخويا تقول لي كيفاش؟ انا كنهضر message الناس اللي عندهم 100 مليون الفوق، يعني كنهضر على 100 مليون projet غيمشي حاط له واحد ال budget ديال فوق 100 مليون، 50 مليون، باغي يخدم واحد الخدمة مقاده. سير اخويا عند اخصائية في المجال، سير اخويا خذ consultation، خذ diagnostic. عرفتي شنو هو ال diagnostic؟ ال diagnostic اخويا حنا هو واحد الاله، واحد l'appareil كديرها في الطوموبيل كتبين لك كاع les erreurs اللي عندك والاعطاب اللي عندك في الطوموبيلات. ما بقاش ال mécanicien كيحط يدو في الطوموبيل الا ما كنتيش داير diagnostic. ولا دابا technicien المحترف، ال mécanicien المحترف كتكون عنده appareil ديال ال diagnostic. اذا ملي كنجي عندك انا نقول لك اجي عندي انا ولا سير عند واحد اخر يكون اخصائي تا هو في المجال ودير diagnostic، يعني كنعني بانك سير عند واحد ذو خبره في المجال، ماشي الثمن هو اللي كيحدد. راه اكيد طبيب عام راه ماشي بحال اخصائي، هذه راه مسالة عادية. انا راه غنكون زايد، عرفتي علاش؟ حيت انا diagnostic. علاش غتجي عندي؟ انا ما غنكذبش عليك، ولكن ملي غنخدم معاك غنقول لك ها شنو عندك وها شنو عندك وها شنو عندك، وكنحطك في الصورة بحال هكا. اذا انت شوف ال projet ديالك واش بغيتي ال garantie وبغيتي zéro مشكل وما تعيش les problèmes في ال démarrage ديال ال projet ديالك، ولا تبقى عيط الله راه ما كتجرش، عيط لهذا راه ما تيجاوبنيش، صوني على هذا راه ما l'air neuf ما خدامش، l'extraction ما خدامش، حقا la clim ما خدمليش، زيد واحد ال puissance تقب دير هنا تا دوز القبس فينا وسالا. وعاد بدا السيد كيفرع ويدقدق، وراكم شفتوا معنا شحال من حاله بارطاجيناها معاكم. اذا اخويا انت ولا انت بغيتي دير واحد ال projet ديالك اللي projet ديال العمر وتخدمو بواحد الحب وشراره، ذوي الاختصاص. والدولة براسها راه غادية في هذا النظام هذا ديال الناس ذوي الاختصاص، وهما اللي غادي يحكموها من دابا الفوق ان شاء الله. حيت ما يمكنش انت غتخدم غتقارني انا ب devis اللي هو من تحت ناقص 2000 درهم ولا 1500 درهم ولا حتى 5000 درهم، وانت غتخدم projet داير 100 مليون. راه غير استشاره راه كتساوي شحال من حاجة. اذا رد البال اخويا، النجاح والفشل ديال ال projet ديالك راه بيك انت. ما ديرش راسك كتعرف وتبقى جالس وكتصنت وكيسحابك بان راه هذا هو الحل وهذا هو المشكل. ملي كنمرضوا وكنبغيو ندققوا في المرض ديالنا وكنبغيو نبراو بسرعة، كنمشيو قلت لك عند اخصائي، وهذاك الاخصائي براسو كيكون تقني في المجال ديالو وحرفي، وكيخصو يعيشنا حنا شنو باغيين. حنا ماشي ولاد ال domaine، ولكن اللي ملي كيمشي ويبدا يشرح ليه ويبين له ويكون عنده ال matériel، اجي ها الموتور اللي غيركب لك، ها هي البياسه اللي غتركب، ها السلعة، ها ال réduction، ها كلشي. غنجيو حنايا بشكل automatiquement غنفهموا la stratégie ديالنا، غنفهموا شنو خصو يدار، غنفهموا كيفاش خصنا نتعاملوا، كيفاش خصنا نديروا. اذا الله يرضي عليك، الله يرحم الوالدين، ما تشريش جملة ولا كلمة ولا شي حاجة اللي ما عندهاش علاقة. شري، فهم ال projet ديالك شنو خاصو يدير، فهم السياسة اللي خصها تكون في الخدمة ديالك. وماشي بعيد نخلص على هذا الشيء، ماشي بعيد نخلص نجي ناخذ ندير consultation نخلص. انت ما فيها باس، خلص، خلص ال consultation. كاين اللي كيجي كيقول لك شوف، كيقول لك انا واش نخلص هذا شاف لي، سيدي شاف لك غتخلص، مسالة عادية، حيت هو غينجح لك ال projet ديالك وهو غيبين لك شي حويجات ويحطك réellement في انت شنو باغي دير. اذا باش بدينا غنختموا. ركزوا في الثقبه ديال القادوس ولا ال caisson فين ديروها، ماشي غير تجيو تركب. ضروري كاين واحد la position هنا اللي كنديروا فيها الثقبه اللي كيكون 100%. اغلبية كتلقاه مثلا كتلقى caisson بشكل automatiquement، هذا ما كيديرش الصداع وهذا كيدير الصداع. هذا شوف له البلاصة وشوف له القادوس اللي انت فين درتيه، شوف له l'isolation ديالو، la position ديالو، قوة الكودات محلولين مسدودين، ما خصو يكون كلشي calculé، يكون كلشي présenté، يكون كلشي مدروس. راه الموتور كيكون بواحد ال puissance وانت كتجي ودير له واحد ال puissance، لا. هادشي هو اللي كنهضروا. الا جينا حاولنا فهمنا غير الطريقة ولا structure ديال la plomberie ولا ديال الضو ولا ديالنا حتى حنا كبشر من الداخل، غنلقاو كاينه جعبه كبيرة وكاينه جعبه صغيرة وكاين بزاف د القنوات دايزين. donc هذوك القنوات عندهم واحد les signaux اللي بواحد الطريقة خاصهم يتكالكولاو، خاصهم يتعبروا. شتي حنا العروق في القلب ديالنا، راه كاينين عروق اللي كبار وكاينين عروق اللي صغار وكاينين عروق اللي moyennes وكاينين كل حاجة ولمن كتدي، فهمتيني؟ اذا نفس العملية ديال ال ventilation، l'extraction، ونفس العملية ديال la plomberie ونفس العملية ديال الضوء، كل حاجة كنعطيوها القياس ديالها والعبار ديالها. اذا promotion كما قلنا باش غنبداو غنساليو باش نمشيو نكملوا التصوير ديالنا. promotion د les hottes ديال l'inox، la hotte ديال متر ونص 2300 درهم. سيدي، انا عرفت راسي خلعتكم. la hotte ديال متر ونص 2300 درهم، بمناسبة راس السنة وبمناسبة التفاعل ديالكم نتوما مع الحملة اللي نظمات la société Froid Technologie dernièrement. كنشكركم بزاف الثقة ديالكم، لا ال clients لا ال techniciens اللي تعاونوا معنا وتعاوننا معاهم، سواء في مدينة فاس ولا خارج مدينة فاس ولا في les régions ديال مدينة فاس. اضطرينا نديرو promotion، نقصوا 1000 درهم. promotion ديال 2 المتر دايرة 4300 درهم ولات غير 3300 درهم. promotion ديال نهار واحد، فهمتيني؟ promotion ديال نهار واحد سيدي، حيت stock illimité، ما بغيناش نديرو شي حاجة اللي ماشي هي هذيك، وهادشي اللي كاين. وكنتمنى هذا العام هذا ان شاء الله تدخل بالصحة والسلامة وتكونوا نتوما ونكونوا حنا حتى حنا عند حسن الظن ديالكم. كنتي حرفي مهني في اي بلاصة في المغرب ولا حتى خارج المغرب، استشاره بالمجان كما كنكتبوا في les vidéos ديالنا، présentation ديالنا. وتسناو الجديد، بزاف د القصص اللي مني غنبدا. la société Froid Technologie برئاسة اسماعيل الغازي. سمعني مزيان، كاع هاد les vidéos اللي هاد الفيديو راه غيكون طويل. الا وصلتي معنا حتى هنا خصك تبارطاجي، وراه يقدر تلقى الدخول ديال اسماعيل الغازي. اسماعيل الغازي، الغازي كتكتب ب H ماشي بسميتو كاع، donc ب G دير لها انت ال H وتدخل تلقى les vidéos ملي كيكون طوال. بغيتي تستافد، بغيتي المعلومات، بغيتي ال détails، بغيتي المسيرة ديال اسماعيل ديال 15 عام، غتلقاها تما. كتب لي شي commentaire مزيان، partager les vidéos، دير ديك abonner، حيت حنا كنتسابقوا غير في الخير وفي الاجر. اذا كان شي سؤال مرحبا. حاولنا نبريزونطيو هاد الشيء هذا، هذا هو l'auto-formation. هادشي اللي شتي دابا، الا حاولتي طبقتيه في الخدمة اللي باغي ديرها نتايا ولا ناوي ديرها، ولا راك الا كنتي كدير l'inverse ديالها ولا كديرها بواحد الطريقة اللي ماشي هذيك، غادي شوف غادي تستافد، حيت حنا كنهضروا من القلب وربي شاهد على ما اقول. اذا كما قلت لكم الجديد جاي، قصات ديال اسماعيل فروا غيبارطاجيها معكم حصريا قريبا ان شاء الله. ومنكم فيكم، عارف بان 40 مليون مغربي كله عنده واحد القصه. كاينين بزاف ديال السماعينات في المغرب ديالنا وخارج المغرب. كاين اللي خارج المغرب ضحى على ود ميمتو، على ود اختو، على ود بزاف. كاين اللي حرق القلب ديال مو، راه مشى لاح الكبده ديالو ولا مشى ريسكا مثلا في البحر ومشى حرق ولا دار بزاف د الحوايج. كاين اللي وصل، كاين اللي ما وصلش. donc حتى انا واحد النهار كنت كنفكر بنفس الطريقة اللي كتهضر بها وبنفس الطريقة اللي كتشوفوا بها الامور كلها. اذا انا غنبارطاجي معاك mon expérience بواحد اللغة اللي ديالك وديالي، ما غنطلش عليك من الفوق، يعني غننزل وغنحاول نتحاور معاك. وبزاف د الاخوان قالوا لي حتى حنا عندنا قصة اخويا اسماعيل، ونشاركوها معاك وبارطاجيها مع الاخوان. اذا ال concept ديالنا ان شاء الله هو القصة بدات من قلب المعاناة بصوت الحرفيين. يعني ملي كنهضر على صوت الحرفيين كنهضر على انا غنبريزونتي القصة ديالك انت ولا انت بصوتي تجاه الناس. للعبره ماشي للفرجه، حيت اي بنت، اي راجل، اي شيخ، اي واحد الانسان عنده واحد الحياة عطاها الله سبحانه وتعالى، والا دار واحد la traçabilité، نجح ولا سقط ولا مازال كيتقاتل مع الوقت، غنشاركوا معكم وغنبارطاجيو معكم l'expérience ديال هذاك السيد ولا ديك السيده، ولكن غتكون الشرارة ويكون الموضوع كما قلت لكم. غنبدا انا هو الاول وغنتيستي وغتشوفوا الامور كيفاش، وان شاء الله غنحاولوا نناقشوا معكم بزاف ديال القصص، بزاف ديال الحوار، بزاف ديال الحويجات اللي vraiment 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 للعبره ماشي للفرجه. هادشي اللي كاين، والله يسر الامور. وكما قلنا، بالنسبة لينا حنا مسالة هادشي كنديروه على قبلكم، هادشي كنديروه حيت حنا بغينا نديروه، هادشي كنديروه حيت واحد النهار وعدنا راسنا باش نبارطاجيو معاكم، هادشي كنديروه حيت حنا بغينا نبارطاجيو معاكم. زيد لعندي هنايا، زيد لعندي هنايا، ارغبك باش تزيد عندي لهنا، زيد لعندي. هذا message للناس اللي vraiment l'auto-formation، l'auto-formation، l'auto-formation. الذكاء الاصطناعي اخويا ولا اختي راه عنده اي حاجة بغيتيها، ولكني سولو وعرف تتعامل معاه ونوض تعلم، حيت حنا براسنا كنتعلموا نهار على نهار. هذا ال domaine ديالنا، ال métier de base، هذا 10 على 10 ولا ما نجيوش. ولكن حنا تعلمنا بزاف د الحويجات اللي عندهم علاقة بدومينات اخرين، اللي عندهم علاقة ب la gestion. اذا دير diagnostic لحياتك، جلس مع راساتك وطرح واحد السؤال مع راساتك اللي هو شنو خصني انا باش ننجح، اشنو خصني ندير باش ننجح، شنو خصني ندير باش ننجح. السؤال اللي مهم. شوف شوف والله الا شوف شوف واحد القضية très importante. انت اللي كتشوفني، انت ولا انت كتشوفني، شنو خصك باش تنجح؟ اشنو خصك باش تنجح؟ شنو خصك؟ وطرح هاد السؤال على راساتك. واش خصك تلتزم؟ واش خصك تكون عندك عقلية النجاح؟ واش خصك تكون منضبط؟ واش خصك الفلوس؟ واش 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 2026 داخله، الله يرحم لك الوالدين، طرح على راسك هاد السؤال، اشنو خصني باش ننجح؟ ولا انا راني طولت في واحد ال domaine اللي انا بالنسبة ليا باغي وباني عليه بزاف د الحوايج، شنو خاصني ندير باش نحرق المراحل؟ تهلاونا في راسكم، الله ييسر الامور. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كان معكم اسماعيل فروه، responsable technique la société فوا تكنولوجي. من قلب كما ديما كنشكروا الناس ديال la société فوا تكنولوجي اللي كيوفروا لنا هذا الجو هذا باش نحاولوا نبريزونتيو معكم ونبارطاجيو معكم l'expérience ديالنا. السلام عليكم، نمشيو نكملوا التصوير ديالنا. الله آه. كاين شي سؤال اخر ولا صافي؟ ها ما كنبخلش ياك؟ ها شبعتي فهمتي؟ اللهم يسر ولا تعسر. قطع اخويا، خصنا نكملوا كما قلت لكم اخوتي ضروري.